السلام عليكم. لا تنسوا الاشتراك في الفيديو والإعجاب بالقناة تشجيعا لنا لنستمر في نشر المزيد إن شاء الله. يعد السعال بمثابة ردة فعل لا إرادية تظهر عندما يرغب الجسم في التخلص من المواد التي تهيج الممرات الهوائية به، إلا أن أحيانا قد يتطور الأمر ليبدأ بشكل مفاجئ ويستمر على مدار فترات طويلة وملحوظة. لذلك ففي حالات المعاناة من السعال المتكرر يجب الحرص على تناول مجموعة من الأطعمة سهلة الابتلاع، بالإضافة إلى المشروبات الساخنة التي تساعد في تهدئة تهيجات الحلق. ووفقا لما ذكرته اختصاصية التغذية ماري بيل حرب، فهناك عدد من المأكولات الفعالة في القضاء على حالة السعال عندما تنتاب الإنسان، والتي تتمثل في المعكرونة والأرز والفواكه والخضروات والبطاطس المهروسة، بالإضافة إلى عصائر الخضروات والفاكهة بأنواعها، والحساء فضلا عن البيض المسلوق والزبادي. وأيضا تم التحذير من تناول بعض الأطعمة في وقت السعال لأنها قد تسبب في تهيج الحلق وزيادته، مثل المعجنات والفشار ورقائق البطاطس والفواكه الحمضية كالليمون والبرتقال والجريب فروت والبسكويت والخبز المقرمش أيضا. كما يوجد عدد كبير من الوصفات الطبيعية التي تخلصك من السعال المتكرر وتساهم في علاج التهاب الحلق، مثل إضافة ملعقة زيت جوز الهند إلى الشاي، وتناول اليانسون والزعتر والنعناع بداخل المأكولات، بالإضافة إلى الزنجبيل وشاي الأعشاب المعروف، فضلا عن العسل والغرغرة بالماء الدافئ مع الملح.